السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. ربما تبدو فكرة صنع شيء ما من قطة غريبة، لأن القطط حيوانات أليفة وليست عنصرا عشوائيا غير حي يمكن استغلاله بسهولة، ولكن بعض الناس فعلوا ذلك بالفعل. فعلى الرغم من أن الكثير من الناس يقومون بعمل جيد في الحفاظ على أصدقائنا ذوي الفراء كحيوانات أليفة، يعتقد آخرون في أماكن أخرى أن هذه الحيوانات هي مجرد مصدر آخر للبروتين. وقد تم استخدام القطط أيضا في صنع جميع أنواع الأشياء غير التقليدية وغير المعقولة، بما في ذلك الهواتف والطائرات بدون طيار والبيانو وحتى أدوات التجسس. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء لا تصدق تم صنعها من القطط. 10. هاتف. في عام 1929 صنع البروفيسور إرنست جلين ويفر وتشارلز ويليام براي، وهما عالمان من جامعة برينستون، هاتفا من قطة. تسبب ويفر في فقدان القط للوعي بالمهدئات قبل فتح جمجمته للوصول إلى العصب السمعي، ثم قاموا بتوصيل أحد طرفي سلك الهاتف بالعصب والطرف الآخر من السلك بجهاز استقبال هاتف على بعد 15 مترا. ثم بدأ براي في التحدث إلى آذان القط بينما كان ويفر يستمع إلى سماعة الهاتف. كان الرجلان أكثر اهتماما بتجربة العصب السمعي من إنشاء هاتف عملي من قطة. قبل التجربة اعتقد العلماء أن تردد الأصوات يزداد عندما تصطدم بالعصب السمعي، ولكن كشفت التجربة أن الأصوات ظلت على نفس التردد عندما اصطدمت بالعصب. اكتشف ويفر أيضا أن هاتف القط لا يعمل عندما وضعوا أحد طرفي السلك في الأنسجة والأعصاب الأخرى بعيدا عن العصب السمعي. تعطل الهاتف أيضا عندما أوقفوا تدفق الدم إلى رأس القط على الرغم من توصيل السلك بالعصب السمعي. كانت التجربة حاسمة في إنشاء جرسات القوقعة الصناعية للأشخاص الصم. 9. حقيبة. في عام 2016 تصدرت النيوزيلندية كلير سرد الأخبار بعد أن وضعت محفظة صنعتها من قطة ميتة للبيع بالمزاد. تضمنت المحفظة رأس وجلد قطة ميتة، وكانت قد حصلت على القطة على جانب الطريق حيث تم سحقها حتى الموت من قبل سيارة مرة. أخذتها إلى المنزل وجعلتها حقيبة وقدمتها للمزاد بمبلغ 1400 دولار نيوزيلندي. أثار المزاد ردود فعل متباينة، أحب البعض المنتج بينما اتهمها آخرون بجني الأموال من قطة ميتة، لكنها باعت المحفظة في النهاية مقابل 545 دولارا نيوزيلنديا. 8. طائرة بدون طيار. استحوذت الطائرات بدون طيار على أجوائنا مؤخرا. ربما كان هذا هو السبب في أن بارت جانسن قرر صنع واحدة من قطته بعد أن صدمتها سيارة في عام 2012. كان جانسن في حالة ذهول بسبب موت قطته أورفيل لدرجة أنه أراد طريقة لتخليد حيوانه الأليف. قرر جانسن تحويل قطته أورفيل إلى طائرة بدون طيار. عمل جانسن مع المهندس إيرجين الذي أدار الأجزاء الكهربائية والميكانيكية للمشروع، وكانت النتيجة طائرة بدون طيار يتم التحكم فيها عن بعد. أطلق عليها اسم أورفيل كوبتر. إنها تشبه كواد كوبتر عادي مع جلد القطة أورفيل المنتشر فوقها. ذهب جانسن وأورجن في وقت لاحق لتصميم طائرات بدون طيار من الجرز والنعامة، وأضافوا أيضا محركا نفاثا إلى سمكة قرش ميتة، وصنعوا غواصة من غرير. يحاول الثنائي حاليا بناء طائرة رباعية يمكن أن تناسب رجلا وستكون مصنوعة من بقرة. 7. بيانو. هذا البيانو لا مثيل له، فهو مصنوع من قطط حقيقية. أعطى سناسيوس كيرشر تفاصيل حول صنع بيانو مثله في كتابه الموسيقي عام 1650. كتب كيرشر أن البيانو يتطلب عدة قطط
تصدر أصوات مواء ذات نغمات مختلفة. تم وضع القطط في أقفاص صغيرة في أحد طرفي البيانو، وكانت ذيولهم متصلة ببعض الآليات التي أعطت ارتفاعا في ذيل قطة كلما ضغط اللاعب على الزر المقابل. تسبب ألم السنبلة في مواء القطة. قام المشغل بتأليف الموسيقى عن طريق الضغط على أزرار مختلفة لجعل مواء القطط مختلفة. وأضاف كيرشر أن صوت المواء أصبح أعلى مع الضغطات اللاحقة، حيث أصبحت القطط مصممة على الهروب من البيانو. وعلى الرغم من عدم وجود دليل على أن شخص ما صنع مقطوعة بالقطط باستخدام تفاصيل من كتاب كيرشر، إلا أن هناك ادعاءات بأنه تم العزف على أحدها عندما دخل الملك فيليب الثاني إلى بروكسل في وقت ما في القرن السادس عشر. 6. أداة تجسس. كانت عملية أكوستيك كيتي محاولة وكالة المخابرات المركزية لصنع أداة تجسس من قطة. كانت الفكرة هي تزويد القطط بأنظمة مراقبة صوتية وجعلها تلعب حول العملاء الأجانب على أمل أن تلتقط الحيوانات سرا أو اثنين من الأسرار. بدأ المشروع بقطة واحدة تسمى أكوستيك كيتي، وخضعت لعملية جراحية لتركيب ميكروفون في أذنها وجهاز إرسال لاسلكي في قاعدة جمجمتها، كما تم تركيب هوائي تحت فروها. أخذ الوكلاء القطة إلى حديقة حيث اختبروها حول رجلين عشوائيين جالسين على مقعد. لم تمشي القطة تجاه الرجال وصارت في منتصف الشارع حيث دهستها سيارة أجرة. فأصدرت وكالة المخابرات المركزية مذكرة تقول أن القطط لا تصلح كأداة تجسس. 5. أسلحة هجومية. في عام 1584 نشر شخص ما في ألمانيا مخطوطة توضح بالتفصيل إنشاء بعض أسلحة الحصار، وقد اشتمل على سلاح حارق مصنوع من حرق الحمام والقطط. اقترح المؤلف المجهول الهوية أن الجيوش سرقت القطط التي كانت تعيش حول القلاع وأسوار المدينة التي خططوا لمهاجمتها. وفي وقت الهجوم قام الجيش بربط أكياس مليئة بالمتفجرات على ظهور القطط وإشعال النار فيها. هربت القطط بشكل غريزي إلى المنزل للاختباء وحرق كل ما يقف في طريقهم. لا يوجد دليل على أن الجيش الألماني أنتج أو استخدم هذا النوع من الأسلحة، ومع ذلك هناك روايات عن استخدام القطط المحترقة كأسلحة في وقت مبكر من القرن الثالث قبل الميلاد. وهناك أيضا مزاعم بأن الحاكم المغولي جنكيز خان استخدمها خلال حملاته الدموية. 4. أسلحة دفاعية. من الواضح أن القطط لا تصنع دروعا جيدة لأنها صغيرة جدا وتتجول دائما في الاتجاه المعاكس حيثما تكون هناك حاجة إليها، ومع ذلك يمكن أن تصبح أسلحة دفاعية قيمة عند استخدامها ضد معتقدات العدو، تماما كما فعل الفرس في معركة بلوسيوم ضد مصر عام 525 قبل الميلاد. خاضت مصر والإمبراطورية الأخمينية الخاضعة للحكم الفارسي الحرب ضد الفرس. واصل الفرس مع الكثير من القطط التي كانوا يعرفون أن المصريين يبجلونها ولن يقتلوها أبدا، وبالفعل لم يتمكن المصريون من نشر سهامهم ضد الفرس بسبب مخاوف من إيذاء القطط. 3. طعام. قد يشعر الكثير بالاشمئزاز من فكرة أكل قطة، لكن في بعض الدول هذه الحيوانات ليست سوى مصدر آخر للحوم. يسميهم محب لحوم القطط النمور الصغيرة، ويتم بيعها في المطاعم حيث يأكلها المستهلكون. يتم تحضيرها أحيانا في ظروف غير إنسانية، تغرق المطاعم القطط في الماء قبل حلق جلدها وحرقها لإزالة بقايا الفراء، ثم يقطع عمال المطعم الحيوانات إلى أجزاء صغيرة ويقليها. 2. تهريب المخدرات. يحول المجرمون المسجونون في روسيا والبرازيل القطط إلى مهربين غير راغبين. في عام 2015 ألقى المسؤولون القبض على قطة خارج سجن بريسيديو الإقليمي بالبرازيل بعد محاولة تهريب فاشلة. اكتشف المسؤولون أن المهربين استخدموا الشاش والشريط اللاصق
لربط الهواتف المحمولة وأجهزة الشحن وبطاقات الهاتف بجسم القطة قبل تغطيتها بفراء مزيف. وقد قالوا أنهم سيفحصون كل قط يدخل السجن ويخرج منه منذ ذلك الحين. وفي حادثة أخرى ألقي القبض على شخصين بعد أن حاولت قطة تهريب الحشيش إلى سجن روسي عام 2018، حيث قالت الشرطة أن القطة كانت تعيش في السجن حتى أخذها أحد النزلاء إلى المنزل بعد إطلاق سراحه، ثم أحضر القطة بالقرب من السجن وقت إلقاء القبض عليهم. 1. الماس الأسود. يمكن أن يكون فقدان حيوان أليف مؤلما، ومع ذلك فإن بعض الناس يحولون حيواناتهم إلى ألماس ليبقوا مع حيواناتهم الأليفة المحببة إلى الأبد. فيمكن تحويل الحيوانات إلى ألماس لأن أجسامهم تحتوي على كميات كبيرة من الكربون، والماس مصنوع أيضا من الكربون، فغالبا ما ينتهي الأمر بالحيوانات الأليفة كألماس أبيض. ومع ذلك تمكنت شركة واحدة من إنشاء ماسة سوداء من قطة في عام 2008، وكانت هذه الماسة هي الوحيدة المصنوعة من الرماد في ذلك الوقت. صنعت الشركة المصنعة الماس باستخدام جرامين من الكربون من بقايا القطة الميت المحترق. فقد قاموا بصنع الماس باستخدام الطريقة العادية، أي أنهم عرضوا الرماد لدرجة حرارة وضغط مرتفعين للغاية لمدة أسبوعين، فكان الناتج ماس أبيض اللون، ولم يتحول إلى اللون الأسود إلا بعد تعرضه للإلكترونات لمدة يوم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.